مشيت حتى لمارتيل باش نجونغ، بغيت نجرب هاد الحركة، طاحت لي البالون، الجمهور استهزأ بيا وانا نعاودها في البلاصة. وهي دائما كنطيح في هذا المشكل ولكن تنعالجو في البلاصة. شوف اشنو غادي ندير لهذا الولد وقول لي واش سبق لك شي واحد دار لك هاد اللقطة ولا لا، وهو غادي يقول لكم شنو درت ليه. هاد الدراري كانوا تيسولوا فيا وهاد الولد قرب باش يتفرج فيا، والبالون اللي داز من ورايا مولاها تيعيط ليا. اما الدري اللي en face معايا حط ليا كره ما خصهاش طيح ليا، درت التمويه ورجعت ليه بقدمي. وفاش غادي نبغي نرجع نقرب عند هاد الولد غادي يبغي يصافحني، ما شفتوش حيت كنت مركز مع كره. وهاد الفيديو درتو على قبله، وكنتمنى شاف فيديو يتواصل معايا باش نعتذر منه. تتمشي تتريني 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 في الليل ما تيشوفك حتى شي واحد، وملي تتجيب نهار تطبق هادشي تيقول لك البالون خفيف. لا تجادل الاحمق حتى لا يخطئ الناس في التفريق بينكم. قافله تسير والكلاب تنبح، ولا يمنع سير القافلة نباح الكلاب. حاول دير داكشي اللي كتبغي، الا ما كانتش عندك حتى شي حاجة كتبغيها حاول تبغي الحنون. هاد ال niveau اللي وصلت ليه بفضل الله سبحانه وتعالى، اما المجهودات اللي تنديرها في l'entraînement غير الحنوني الله يعاونكم. غادي نعطيك احسن تمارين ديال ال squat. هاد التمرين غدير منه 5 سيريات، كل série فيه 20، يعني المجموع كامل 100. وهنايا عندك 5 سيريات، كل série فيه 30، وهاد ال série انا تندير منه 100. حاول انت دير ال maximum داكشي اللي قدرتي. ما سبقش لي صورت لكم التمرين حيت بزاف ديال الناس ما غاديش يعرفوا يخدموه، ولكن غير جربوه راه ساهل. غادي تخدم منه 5 سيريات، كل série فيه 20. كان معكم انس الحنوني. غنقصر انا وياك هازه اللي طاحت ليه مشي يعوم. صافي تحت ليه مشي صافي. مزيانه. صافي. يلا زيد. بدينا هازين بالون، ما بغيناش نلعبوا على شي حاجة اللي هي ثمينة، لعبنا غير اللي طيحه يمشي يعوم في البحر، وانايا ما عنديش اهم حاجة انه يمشي يعوم في البحر، لهذا تفرجوا حتى الاخر. حنا بغينا غير البالون ما طيحش، وانا داير معاه freestyle وتنقول لا جات عندي ما غاديش نخليها طيح، ولكن كيفاش غطيح؟ غادي يحط لي واحد البالون بعيد عليا بزاف ما عندي ما ندير لها. يمشي يعوم. صافي مشيت يعوم. الله يسامح الله يسامح اجي الله يسامح. هذا انس الحنوني عنده 3 ديال الحركات اللي معروف بهم، و90% ديال الناس ما قدروش يديروهم. الحركة الاولى تندير contrôle ديال نيمار وتندور وتنشدها. اما الحركة الثانية تنحدد موقع ديال الكره فين غطيح، تنلقي لها قدمي وتنضربو وتندور وتنشدها. اما الحركة الثالثة تندير لها contrôle بالداخل القدم ديالي وتندير تحية للكاميرا وتندور البالون. بغيتي تتعلم هاد الحركة تبع مع الفيديو. اول حاجة هي غادي تحاول دير خاوية في عرض. درتي خاوية زيد البالون برجلك اليمنية، درتي خاوية وزيدتيها برجلك اليمنية غادي توقفها بنفس رجلك اليمنية وغادي ترجعها برجل اليسريه وغادي تعكسها. الا بغيتي نركز لك على ال dribble بزاف ما تنساش تتابع انس الحنوني. غادي نوريكم stage الاخر في هزه، ولكن ما تحاولوش تقلدوا هادشي. قلت لي غادي نعجبك كذا، العظيم ما عمرني تخيلت راسي غادي نوصل لهذا ال niveau. stage الوحش stage الوحش، شوف شوف معايا وتمعن. ولكن هاد اللقطة اللي غدوز دابا اقسم بالله لحد الان باقي ما فهمتهاش. الا دارها شي واحد نحيد الحنوني وندير كنيتو. شوف معايا. السلام عليكم. يا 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 كي كي يوسف يا يوسف كنتمتع دابا. عاد كاين يوسف. كي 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 قطع قطع صافي بارك بارك.